هو ممكن نضغط على سمكة الإيد ويروح السعال من عندنا؟ أول شيء السعال أو القحة غالبا سببها التهاب أو تهيج بالجهاز التنفسي، ماكو مسار عصبي أو فيزيولوجي مباشر يربط سمكة الإيد بمركز السعال بالقصبات، لذلك ماكو دراسات طبية تثبت أن الضغط على هاي المنطقة يعالج السعال أو حتى يوقفه. اللي يصير فعليا أثناء الضغط على سمكة الإيد تشتيت لحظي للدماغ وينطي ارتخاء بسيط فيخلي العقل يروح يركز على الإحساس الجديد اللي دا يجي ويترك السعال. يعني الضغط راح يخفف الإحساس مؤقتا بس ما يعالج السبب وما يوقف السعال المرضي. تقدرون تسووه كحل مؤقت إذا السعال جدا ضوجكم بس مو كعلاج، وإذا السعال طول أو ساء أو صار وياكم ضيق تنفس أو ألم، هنا لازم تراجعون الطبيب وما تعتمدون على ترندات بدون دليل.